هي المكنسة يلي لازم تنوجد في كل بيت. اليوم جبنا لكم العرض على ماكينة هوفر برش اند وش الأصلية. طبعا هي المكنسة تستخدم لتنظيف السجاد والموكيت وبسعر جملة الجملة، وفي معها اكسسوار لتنظيف الكنبايات والفرش والبرادة، يعني 3 بواحد. وكمان بيجي معها 3 أدوية تنظيف هدية من شركة هوفر. اليوم عاملين عليها عرض قوي ب $215 فقط. متوفر عندنا كافة انواع المكانس من برميل وعمودي وصناعي وروبوت وتاكسي وجميع الالوان والاشكال. وموجود منها بفرعنا بسرمدة وبفرعنا بالشام في حي البرامكة.